أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل،
نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد
يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا
رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا رشيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.